كيف تقرأ العدد والمعدود؟ كيف تقرأ العدد والمعدود؟ الأعداد 1، 2، 11، 12 تطابق المعدود تذكيرا وتأنيثا. متدرب 1، متدربتان 2، 11 متدربا، 12 متدربة. الأعداد من 3 إلى 10 تخالف المعدود تذكيرا وتأنيثا. 3 متدربين، 10 متدربات. الأعداد من 13 إلى 19 تخالف المعدود في قسمها الصغير وتطابقه في لفظ العشرة. 15 متدربا، 15 متدربة. ألفاظ العقود 20، 30 إلى 90 تلزم لفظا واحدا بغض النظر عن جنس المعدود. 20 متدربا، 20 متدربة. هل كانت لديك مشكلة في قراءة العدد والمعدود؟